الذي ذاك المليح قوله قول صحيح والقرآن شيء فصيح الذي أنزل عليه والقرآن شيء فصيح الذي ينزل عليه الله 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 والحسن ثم الحسين للنبي ريحانتين فاطمة قرة عين جدهم صلوا عليه فاطمة قرة عين جدهم صلوا عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا